سلام البنات، مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. في الفيديو تاعنا اليوم راح نهضروا على اهم النصائح اللي لازم تعرفيهم وتطبقيهم باه ديري جهاز يحمر الوجه و même انتي تكوني راضية ومرتاحه كي تعرفي روحك بلي راكي مجهزة صوالح شابين و classe ومخرتهم على روحك. كما تعرفوا البنات، الجهاز ما فيهش غير القش، هي كل منطقة والعادات تاعها واش تدي المراة يعني في الجهاز تاعها، ولكن بصفة عامة نقدروا نقولوا يعني الجهاز عبارة عن قش وعمارة الدار. كي نقولوا قش يعني اللي تلبسيه انتي في دارك ومن برا وتاع عرسك، وقش اللي تضيفي بيه وتاع الخرجات وكذا وكذا et cetera. وكي نقولوا عمارة الدار يعني الماعين والصالون الى اخره. ولكن في الفيديو تاع نهار اليوم راح نبازيلكم غير على القش واللي عليه العمدة كما نقولوا حنا في ناس الغرب. اذا بلا ما نطول عليكم نروحوا للنصائح. اذا اول نصيحة هي جمع الاموال او تخصيص مبلغ رمزي لكل شهر باه ديري ال shopping تاعك. اذا كنتي خدامه ولا تستفادي من منحه البطالة، هذه بالنسبة للبنات اللي عايشين في الجزائر. اذا كنتي اذا خدامه قلت لك ولا تستفادي من منحه البطالة، لازم هذاك المجموع يعني هذه تعتبر شهرية. كما دروك تبون راه داير لكم 1,500,000 في الشهر، ولا كنتي خدامه ما على باليش واش تدي، لازم هذيك الشهرية diviser ها. كل شهرية تجيبيها انتيا مثلا 4 ملايين، تقولي انتيا مليون نتمشى به، مليون مش عارفه واش ندير به، مليون مش عارفه واش ندير به. المليون الرابع هذاك هو تاع ال shopping تاع الجهاز. ولازم تاني عدم تبذير الاموال. اذا لا كنتي تعرفي روحك تبذري ولا ما تبقاش تجبدي يعني الشهرية تاعك، ولا كان جبدتيها directement ديها الحوانيت، parce que ال budget تاع ال shopping لازم يكون كاين. حاجة باينة بلي ما غاديش نروحو نشرو القش بدعوة الخير، باينة غادي نشروهم بالدراهم. اذا لازم ديروا حسابكم نتوما تاع اصحاب منحه البطالة، ولا كنتي تاني شهاره وكاع خدامه وكاع وعندك الشهرية، تسمى لازم تقلعي مبلغ رمزي هذاك دائما تخصيه. يعني حتى لو كان ما خرجتيش فيه، par exemple هذا الشهر رانا في شهر فيفري، يعني عندك صوالح ولا الطقس ما يوالمش وما خرجتيش درتي shopping، نوخرو هذاك المليون تدسيه، ça y est دسيه، oubliez هذاك تاع shopping. même لما خرجت خلاص هذاك فيفري راه موخر هذاك المليون، فهمتي؟ اذا دروك صاير عندنا ال budget تاعنا باش نروحو نديرو shopping تاعنا. ثاني نصيحة نعطيها لكم، لازم تعرفي لازم معرفة نوع المشتريات، يعني les pyjamas، مش عارفة انايا les sous-vêtements، les robes، les pyjamas، les hauts، les bas، les pantoufles. يعني انتي كي تتوجهي للمحلات ما تبقاش تشري هذاك الشري العشوائي. مثلا تفوتي على body ما لا علاقة، هذاك body rose ايا نشري body rose، non. الجهاز ماشي كيما هكا، الجهاز لازم يكون عبارة عن شغل تشري يعني des ensembles، تشري des pyjamas، تشري des pantoufles assorties مع les pyjamas. شريت انا pyjama rose، لازم pantoufles assorties مع البيجاما تاعي. تشري des peignoirs assortis. لما لقيتيش لازم تكاسي، لما لقيتيش كيفاش تكاسي دائما اعتمدي على ال blanc. les pyjamas généralement روحو دبروا لهم على كيش peignoir يكون هكا haute couture، يكون شباب في ال blanc مليح، خير ما تطلي تشري هكا. وختيكم هادوك les pyjamas تاع 3 pièces، parce que راح تشريوهم غاليين يوصلوا حتى ل 600 mille وما عندها حتى فايده. تلبسي 600 mille تخطرها ومن بعد تقعدي تحوسي. non، في هذيك 600 mille كاين واحد les peignoirs يديروا 200 mille و qualité شابه و les couleurs. اشرو les pyjamas تاعكم وحوسوا على هادوك les peignoirs تاع 200 mille وماريو les couleurs وكيفاش. اذا لازم تعرفي نوع المشتريات وما تنسوش les bustiers و les bustiers عفوا، وهادو شري تاع dentelle parce que نتيا عروسه. وما تنسيش les hauts، les bas، هادو شري حاجة qualité شغل Victoria's Secret، هادوك الصوالح كيما هكذا. النصيحة الثالثة اللي نعطيها لكم هي التنوع في الالوان وفي les modèles تاع les pyjamas تاعك و les robes. يعني نبازي لكم beaucoup beaucoup plus على les pyjamas. يعني كي تروحي تشري، يعني même لو كنتي تحبي نتيا الالوان الغامقه هذيك ال noir وال marron، نتيا en tant que عروسه لازم لك des couleurs، لازم لك شري des couleurs rouge brique، jaune canari، rose، bleu clair. انتي تعرفي روحك انتي brunette ولا blonde ولا ça dépend، تشوفي واش يخرج عليك، يعني تبازي على الحاجة اللي تخرج عليك. لازم تاكدي على التنوع في les modèles، تا موديل ما يشبه الخو. عمرك ولا تشري زوج صوالح كيف كيف وتبدلي couleur، sauf لا كانت حاجة يعني fort fort بالبزاف. و les modèles و les couleurs تاني حاولي انك تبدلي. رابع نصيحة نعطيها لكم واللي هي اهم نصيحة في هاد النصائح كامل، لازم normalement نديرها هي الاولى، ولكن انا الترتيب هنا ما احترمتهش، درت فقط عشوائيا يعني غير اللي تسحقوهم. رابع نصيحة قلت لكم اهم نصيحة هي انك يعني تحترمي les saisons ديال الجهاز عندك، خريف، شتاء، ربيع، صيف، تحترمي les saisons، ما تبقاش تجهزي par exemple غير شتاء، non. بديتي الجهاز تاعك انتي في الخريف، لازم نشري des pyjamas تاع خريف، بيجاما تاع شتاء، بيجاما تاع ربيع، بيجاما تاع صيف. لازم تحترمي les saisons، فهمتي؟ عندك quatre saisons تحترمي فيهم الجهاز. وكيما تشري هذاك الجهاز تاعك تاع الدار وتحترمي quatre saisons، تاني تشري الجهاز تاع برا. يعني انت حاجة باينة راح تخرجي برا، يعني باش تروحي تفوتي شهر العسل ولا الا كنتي خدامه، يعني حاولي انك تبدلي يعني style تاعك، فهمتوني؟ شغل كيما من تشري الجهاز تاعك تاع الدار لازم تاني تشري الجهاز تاعك تاع برا، وتاني تحترمي les saisons. كاين عندك صيف، شتاء، خريف، ربيع، تاني تشري قش تاع برا وتحترمي هاد الاخر les saisons تاعك. رابع نصيحة نعطيها لكم، لازم ديروا مدونة، لازم تروحي المكتبة تشري un bloc-notes، يعني يكون لاباس به، يعني متوسط الحجم. هذاك ال bloc-notes تاعك عفوا، divisez قال قش الشتاء، قش الربيع، قش الصيف. تكتبي مثلا عندي انا بيجاما jaune canari، تكتبيها هذه، تكتبيها في الجزء تاع الشتاء، تكتبي قش تاع الشتاء، بيجاما تاع شتاك، فاهمه؟ قش تاع الصيف تكتبي، فهمتي؟ باش غدوه كي تشري نتيا هذاك الشري صوالح كنت emballer هم، ما تقعديش كل ساعة تفتحي وتشوفي، non. لازم لك هذيك المدونة، لازم ترجعي لها دائما كي ديري ال shopping تاعك، ترجعي لها تقولي واش خصني، فهمتي؟ شغل هذيك ال bloc-notes تاعك حاولي انك تنظميها و diviser ها. يعني دروك عندنا quatre saisons، diviser ها لاربع اجزاء، شتاء، خريف، ربيع والصيف، وبقاي تكتبي عندي les bustiers هاكي دايرين، mentionner les prix تاني باش تعرفي روحك شحال راكي صارفه. تاني ديري الالوان، عندي bustier vert، jaune، rouge، تكتبيهم كاع باش غدوه كي disons خرجتي نتيا راكي مع صحاباتك شفتي bustier blanc ما تعاوديش تشري، ça y est عندي ربعه تاع les bustiers blancs، فهمتي كيفاش؟ النظام اهم شيء. سادس نصيحة نعطيها لكم، كي تشري القش عمرك ولا ديري هذيك العقلية تاع كي نتزوج نسمان، ما تسمعي لا امك لا بوك لا اختك، ما على باليش، هذيك العقلية تاع كي نتزوج نسمان. ملا نتيا تلبسي M ولا تلبسي S، كي غدوه كي تخرجي تجهزي تبدي تشري 3 XL، 4 XL، غدوه كي تلبسيهم يجوك مهنقلين، ما على لا كان تفهموها مهنقلين، شغل يجوك واسعين، فهمتي؟ نتيا تلبسي S كي تخرجي شري S، تلبسي M خرجي شري M. غدوه سمنتي كي في دار راجلك سمنتي، مش عارفه راحت زدتي في الوزن، راكي enceinte، غادي ماشي غادي يقطع عليك المصروف وحاجه باينه، خرجي عاودي ديري un autre shopping وديري شري بيجامات واحد اخرين. هذيك العقلية ما فهمتش انا منين جابوها هذه تاع كي تجهز وحده لازم la taille تاعها ضربها fois deux. مثلا هي S وراهي تجهز تلقيها تشري bon عندنا S، M، وقيله تشري L، non. احترمي la taille تاعك، يعني باش ما تجيكش حاجة هكا تحشم، شري على حساب la taille تاعك. وغدوه لا جا الوزن لا فات الوزن عفوا، غدوه لا زدتي في الوزن تاعك normal عاودي خرجي وشري واحدة اخرى ولا ça y est مديها صدقيها، سبحان الله. المهم بدلي، سبحان الله. المهم احترموا هاد النصائح. النصيحة السابعة اللي نعطيها لكم هي انك تحترمي وت fixer الفترة تاع الجهاز تاعك، parce que انتي كي راح تجهزي ما راحش تجهزي غير القش، donc ما تدخليهاش قش قش قش. مثلا بديتي في الخريف، ça y est خريف راح يفوتو عليك les quatre saisons، il faut profiter، لازم تجهزي كاع العام من الخريف حتى الخريف الجاي، راح يفوتوا عليك كاع les saisons. ça y est الخريف هذا نجهز تاع خريف، ومن بعد الشتاء، ومن بعد الصيف، ومن بعد الربيع، ça y est لازم نكملو مع الجهاز تاع يعني تاع القش، لازم نكملو مع القش تاع الدار تاعنا، فهمتي؟ و essayez تاني déplacer، روحي لوهران، روحي تلمسان، روحي مش عارف وين، يعني déplacer، شوفي des modèles، سقسي وين يبيعوا هكذا، فهمتي؟ ولكن fixer، يعني ما تبقيش انت عامين ولا 3 وانت تشري في les pyjamas، parce que غادي تغرقي. يعني نتيا ما حش تشري غير les pyjamas، غادي تشري ذهب، غادي تشري بالكش تدي الماعين، بالكش تديكش حاجة زيادة. وثامن نصيحة نعطيها لكم، وهذه النصيحة ما قبل الأخيرة ولازم تاني تبازو عليها، يعني غير تكملي انتيا الجهاز تاع القش تاعك تاع الدار لازم تدخليها ذهب. واش خاصك ذهب مناقش منا، ديري حاجة بسيطة، لازم الذهب، يعني الذهب هو اللي راح تلقيه، ما تروحيش للماعين direct، parce que الماعين اصلا كي تزوجي غدوة. غادي تشوفي باللي اللي جابوا لك الماعين بزاف، غادي شغل روحي ديري الذهب، parce que الذهب من بعدا غادي تلقيه. يعني هذه نصيحة ننصح بها دائما الناس، يعني الذهب parce que تلقيه غدوه مثلا تحتاجي تصيري تبيعيه. يعني اهم شي غير تكملي مع القش تاعك، دور ça y est القش ça y est كملتي معاه، ça y est تبقاي تعربني واش خصك، ولا قدرتي ولا عندك وكاع عربني من قبل وخرجي ذهب. واخر نصيحة نعطيها لك هي انك لازم هذا الجهاز تاعك كاع لازم تكمليه قبل 6 mois على عرسك. هذيك 6 mois فترة تاعك نتيا personnelle، يعني لازم هذيك الفترة تهتمي بروحك، تهتمي ب la santé تاعك، تزيدي يعني تشوفي واش خصك ليك نتيا كنفسك، كجسمك، شعرك، سنيك، مش عارف la beauté، مانيش عارف. لازم 6 mois هذه اقل فترة، 6 mois نكون كملت انايا مع الجهاز وراني لاهية بروحي وبصحتي وراني reposée stress. غادي تخرجوا من داركم تعيشوا في دار واحدة اخرى، ما تقعديش تيا باقي لك شهرين وانت تجري في الحوانيت، هذه عمرك ولا ديريها اصلا، صحتك تطيح، وجهك يكحل، ما تشوفش هيئة تاعك تاع عروس. لا، لازم نكملوا الجهاز تاعنا. حاولي انك تكمليه 6 mois قبل عرسك، فهمتي كيفاش؟ الشغل باقي لك 6 mois، لازم كي تكمليه يبقى لك 6 mois لعرسك. هذيك la période كاع تروبوزي، يعني تروحي تشوفي الحاجة لصحتك. وتاني ما ديريش في راسك بلي هذا الجهاز شغل نتيا Miss Monde ولا ما على باليش، شري قش يعني هكا عادي، كوني بسيطة، parce que ما كاينش كيما البساطة. parce que كاين اللي دير في راسها شغل راني نجهز ومن يلقني نكون انا شغل ندير جهاز ما كاينش اللي دارته ومش عارفه انا، ما كاينش هاد الافكار. حنا الجهاز هادي اصلا حاجة مع باش شكون ابتكرها، شكون اللي دارها، شغل هادي ما كاينش بدعة كيما الجهاز. زعما هادي الجهاز انا على حسب ما فهمتها شغل الوحدة تروح لدارها تلبس حاجة جديدة، ماشي زعما تكون خير من الناس، non، هي تلبسي حاجة جديدة وصاي، بركة تاع العرس هذا مكان. ما تديهاش في روحك زعما نتيا مش عارفه انا، وما تبازيش على هادو الصوالح، parce que ما كاينش كيما البساطة والاخلاق. بازي على الصفات تاوعك احسن، يعني الصفات الداخلية، اخلاق تاعك انت كيفاش دايرة، parce que كي راح عند الناس راح يشوفوا العقلية تاعك، وراح يعني انت راح تبريزونتي العقلية تاعك، يشوفوا التربية تاعك، يشوفوا كيفاه، ما راح يشوفوا يعني راح يشوفوا البيجامه تاعك، راح يشوفوا بصح كثرتها بزاف بزاف هي التربية، الاخلاق، كيفاش تهدري، محترمه، مستوره، هادو هما الاخلاق، يعني عفوا هادو هما الصفات اللي انا بالنسبة ليا لازم يكونوا في اي وحده اي رايحة عند الناس يعني ومقبله على اكمال نصف الدين تاعها. وبنات هادو les photos اللي كنتو تشوفوا فيهم وانا نهدر، هادو فقط quelques modèles تاع قش، انا حبيت نوريهم لكم باش ما تقعدوش تسمعوا في النصائح وما تشوفوا والو، يعني يجي فيديو صامت. ان شاء الله تكونوا عجبوكم هادو les modèles، بلاك عجبتي شفتي كاش couleur ولا حاجة عجباتك. اذا كما راكم تشوفوا هذا التنوع انا راني دايرة هذه حاجة بسيطة فقط، انا انسانه بسيطة، و même لو كان يعني جا عندي يعني مال ما على باليش انا تاعش مال ما على باليش قد واش من ندير حاجة بسيطة، parce que قلت لكم ما كاش اهم يعني ما كاش كيما البساطة، فهمتوا كيفاش؟ خلي روحك بسيطة. وبنات حبيت نقول لكم بلي راني déjà بارطاجيت واحد صوالح من الجهاز تاعي وكاع، نتمنى تروحوا تشوفوهم في la page تاعي، قصدي la page تاعي تاع اليوتيوب. كي تدخلوا عندي في اليوتيوب تاعي دخلوا في les vidéos ويا بقاو تنزلوا تنزلوا تنزلوا، عندها واحد الفيديو هذه عندها شحال هكا نزلت لكم نصائح، راني حاطت لكم وصفات تبييض تحتاجيها، وصفات تسمين، وصفات تاع فقر الدم، وصفات تاع الشعر، و même حطيت لكم شوية من الجهاز تاعي. روحوا شوفوهم بالك يعجبوكم وتدوا افكار. انا دوك نشوف كيفاش نحطهم لكم الروابط تاع هذوك les vidéos كاع، نحطهم لكم في كيف اسمها تاع ال description هذيك في صندوق الوصف. اللي ما تعرفش صندوق الوصف، انتي هكا كي راكي تشاهدي في الفيديو تاعي تكليكي على واحد السهم صغير هكذا، كي تفتحي راح تلقايني حطيت لك كاع الروابط هكا اللي يمكن يساعدوك يعني في حياتك. sinon تروحي la page تاعي قلت لك وتكليكي على les vidéos السابقين تفرجي بهم، تفرجي فيهم عفوا، وان شاء الله يعجبوك وتستفدي منهم. اذا وصلنا لختام الفيديو، نتمنى نكون خفيفة، كنت خفيفة عليكم ما طولتش عليكم، وسمحوا لي على الهضرة راني نودود parce que راني نصور direct على بها، راني نسجل direct عفوا على بها، راني مانيش موجده مليح في la fin. وجدت لكم غير البديه، وجدت لكمش la fin. اذا وفي الاخير نقول لكم ربي يرزقكم بالحلال ان شاء الله. ويكملكم ما راكم متمنين. واذا كنتي اول مرة تشاهدي في الفيديو تاعي نتمنى انك تضغطي على زر abonner وتشرفيني بالمشاركة تاعك وتكوني احدى المتتبعات تاعي الاوفياء، وانا ان شاء الله نكون عند حسن ظنكم. انا toujours في la page تاعي، si vous avez remarqué، دائما نحط الحاجة المفيده، وانا عندي في ما يخص الوصفات نحط حاجة تاع مصداقيه، يعني نعرف بزاف وصفات ولكن حطيت الوصفات غير اللي نفعوني، تاع فقر الدم، تاع الشعر هذيك، حطيت تاع التبييض هذيك، surtout تاع التبييض هذيك شخصيا انا نعتمدها ودائما نهضر وننصح عليها. c'est vrai شوية فيها تكليف ولكن يعني حاجة تفتح لك اللون تاعك، يعني تستاهل، surtout كي تكون حاجة عندها مفعول تصرفي عليها normal. اذا هذه هي، وصلنا للختام، تهلاو في رواحكم قبل ما نزيد نشدكم. اذا تهلاو في رواحكم، bye bye.